ما فهمت ايش. طب ال mediums مش فاهم شو الفرق mediums و hard. Mediums hard بمشوك اكثر اشي. وعشان الشتاء مثلا استخدمه. طلع لي سميت الوسام. 48 lap. بلش بلش يا ابو. هذه qualifying balloons يا خال. خش. نار الحلقة. والله نار، ليش الحكي؟ والله نار نار. اوف. سريعة. شو رأيك؟ كنت شرموطة. توصل فيها 350 بالراحة هاي. انا هون خبط فيرستابن، كان حيموت فيرستابن. خبط سرعة 300. كيف الحلبة؟ كنت حرام. حلبة هاي حلبة. بس كس امها يا زلمة، غدرة غدرة رسمي. تكون طاير 4000. لا مش غدرة، ما عندكش corner كثير عالي، كثير كثير زاوية، ولا حتى الكورنرات تفوت على سرعة ترى. والله هاي هذا فت على 100. Fantastic. You've got pole. مش زي ال ايش يعني you've got pole؟ يعني الأول pole position، يعني الأول P1. خلنا نشوف. We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have يقول a لك you quick got look pole. at those who will be fronting the grid. Fernando Alonso, Hamilton, مش and حتستمتع. Valtteri Bottas. كس امها استمتع يا زلمة، انا نكت امها الحلبة. علي البتات. طيب. Join us again. معليهم بلعب على 90. احلف فرجيني. والله بمزح، بلعب على 55. طب عليهم عليهم. يا اخوي راح انتهك، بس ابشر لاجلك. حطهم 70. من 60 ل 90 اشي بخوف، حكى اشي زي ما بدك وزبالة. ايه كيف وين اروح؟ Settings، بعدين خلص روح race start. اتوقع من قبل. لا لا هون. هي هي. هيا كم احطها؟ 70. بلعب على 60 انا. 70. 80 حتى. 80. قديش بعطيني 80؟ Expert. يلا expert expert. بس ماليش دخل اطقع فلاش باكات. عادي. بس غدرة غدرة بنت الشرموطة، كثير غدرة. لا مش غدرة، عندكاش corner U-turn، يعني كل الكورنرات في ترنات، بس بتلف على سرعة تفوت على 100. السيارة بتهدي 100 بس. لا. في صرمي هامilton، في صرمي. هاي حلبته. صح، بين ارض الجمهور يعني بيجي شاد على صرمه هسه. فاز هاي خبط. كان راح يقتله. طلع. What happened? طب عليه الحق، الله عليه الحق، هو اللي خبطني انا طاير. اي طب احبسوني كولي امه يا زلمه. معروفة هاي corner خبط. من الشر انا تطلع كسمك. اطلع كسمك. ماسك اطلع. عليك slipstream بس بال DRS. امسك عليه slipstream زي العالم. يا اخوي راح يهدي هسه هو. بوتس اللي طلع. والله جماهير صار فوز عليك رد. غلاها اخو المنيوكة. طيب ابن الشرموط، شو يا زلمة؟ انا ايش في يا زلمة؟ مش ساقط انا يا اخوات المنيوكة. اطلع يا رجل، اطلع اطلع. معك قص امه ألف يا زلمة. معك ألف لاين. لا. بتصفي سقطني ولا ارجع يا زلمة بعرض ازياء. ايش في يا اخوان؟ بديش ادعس كيف brake. حالك؟ دنيك امه، دنيك ام السيارة هاي slipstream. نسيت حالي دقيقة. مشكلة في عندي slipstream بس عندي dirty air يا حاج، ولا على لا؟ راسي. البد يا زلمة، راسي. البد البد. مين اللي وراي؟ ايه Is clear. ولك نيكت اخته اللي وراي خليته يبنكت. كيف الحلبة؟ ما مرسيدس بنيك ام الدنيا يا زلمة. حرب حرب انتاك امها يا زلمة. DRS now كس ام الونزو يا زلمة. في اثنين مشاهدين يا اخوان، ايش في؟ من اللي خش ترى وترني. إيه، اسمع حلبة من تاك امها، حلبة جد من تاك امها. لا بس موناكو بتجنن. موناكو إيه، جميل بس هاي اسمع، هاي احلى. هاي بتعطيك سرعة وبتبنكتك بالاخير. خليك مبسوط. 80 بتقول لي يوم قرط رأي. عشان سيارتك ضعيفة قاعد تسوق ممتاز. عندكش ولا تليفون اندرويد بالدار؟ لا والله يا زلمتي. Ahead is 3.4 seconds. راح اطول عليه صوت. اخوي سامحني، يعني بقدرش عليه صور. على البيت. خلص رابع، طلع بريز هناك وجهي بريز مش شرموط عاد والله. بوتاس ابن القحبة خلانا بنكت. طلع السيارة بتلف يا زلمة، كس امك يا الونزو. Pitting box. this lap then, come into the pits at the end of this lap. box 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 box. حضرت انت على ال link اللي بعثت لك؟ إيه، انت لو تشوف كيف حضرت لتكفر. كيف؟ لا تكفر رسمي. كيف؟ ما حضرتش race، حضرت simulation. شو اسمه؟ يعني حلبة واسامي اسامي بتسابق قاعد. لا يا زلمة. والله. يقطع عرضك. مش انه قعدت يقطع فترة، انه عرضك. قعدت شوي هيك 5 دقايق بجوز افهم شو ينعن الطالب. راسك. طب بعثت لك link انا، بس رحت شخيت اذا حضرت مني. يا اخوي ايه، حضرت من طيزي احسن لك. اذا فهمني انه بعث لي link فهمني. والله حضرته، اقسم بالله. طب teammate ليش ما يطقع box؟ This is your وشو اسمه؟ box على خمس لفات اذا ما هبل. box وشو اسمه، ياخذ لي اول اسرع لفه اذا. حضرت. At the moment, the car behind us is lapping faster than us by انت لو around فت 1 second انت per لا. lap. قاعدين بيلحقوك في الحلبة. ما عليك، عندي لكليرك اذا منتاك ام. عادي يا ريس، ها؟ قول له كم ثانية، قول له كم ثانية. انت بتهدي بالمربع؟ على الخفيف اه. يعني مثلا زي هاي ال corner brake، هاي مش مربع. سلام، اخذ علي ار دي اس دي ار اس. فكر هذا نيكو بس. بس ولك البدا يا ابن الكحبة كسمك. ما عليك، حلو. تشكر. اسمع عليها الحلبة هاي. يعني كويسة بس منتاك ام. End of the race, we'll see you in Parc Fermé. بتعطيك سرعة بس بتعطيك هيك لفات. إيه، ما خرا. اكيد حتضل الخط مستقيم يعني، حتى لفات انت قاعد تفوت على سرعة. And Mercedes have pulled off a great victory here today. So after a magnificent race, بوتاسيوم. drivers making their way to the podium. فيرستابن شكله زي زبي. شكله زي قنفذ. جد، هو كمامته بالشلن ابو الربع. Driver of the day. لا ام 30 يعني. They had to pick someone, it's got to be Sergio Perez. يلا خذ اكس بي على حسابي. Well, and طب خش في العاب اونلاين. fantastic weekend of شوف. racing. في rank، وقع وجهي على We'll see ال rank. you for the next one. فوت rank. اخش لي لاتش rank جد بحكي، بس بدي ما فهمتني. بعرفها. لا بعرف ثلاث، شو مالك؟ البحرين عندك. بحرين عند رأي على الكامل. عندك هاي حفظتها خلاص. اه بس مش حفظتها بس بمشي اموري. موناكو يعني خرا، موناكو جد بدها steering. هناك بدها steering وبدها بدها شغل. زلم. افوت rank. لا دقيقة، فرجيني multiplayer. خلص. 18000 point شو بنسوي فيهم؟ شورت ولا standard؟ دقيقة. شورت صح؟ league وال short. بينيك وجهي بس يطلع لي map خرا. في placement. Belgium، شو اللي Belgium يا زلمة؟ جيك. Join ولا leave؟ هاي بأرضنا هاي، join join. بأرضكم. 20 واحد، 20 واحد. يطلع لي هسه واحد اسرائيلي ابطه بالغلط. You are now spectating this session cannot on the next session. Okay. خلنا نشوف هذا كيف بيسوق. فرجينا فرجينا ستيرنجات. يجوز مثلث طلع برا. يجوز مثلث. لا في تغير الكاميرا بتقدر. اخي والله تحل عن طيزي. هذا كل واحد بيعمل سيارته اتوقع ترى. انا لازم. شو تدد قامني. الكحبة او بسكليت. والله شكله راح انيك امهم. احضر احضر. في فريزد. بس كس ام بلجم يا زلمه، كس امها. يا حلوة فيها طلوع نزول. ايش في اشياء زي موناكو هيك unique؟ موناكو، سيلفرستون. سيلفرستون unique يا زلمه، فيش فيها اشي. نفسها قصدي يعني الاشكال. الجو. بعرفش. السعودية جدة بالليل. يا زلمه لا يفقع الروديتر من الشوب بس. تلاقي هامilton مولع مسفح يسف على اليمين. نينو هسه لو انت تحترف F1 جد تخش ولا لا؟ خش عاد خش. تخش تركب اول تطفي معك المركبة. انت فكره زي العادي هذا؟ مقطوعة يا زبي. شو مقطوع؟ ليش شبكت السماعة؟ مقطوع والله، بس تبدل بعد اذنك يعني. شو ايش قاعد على الكرسي انا و... شايفني ولا لا؟ شايفك ايوه. نانيك لك امه هسه احضر. بدك تروح دعيبس؟ والله ما انا عارف. احمد العبيدي. شو هذا الاشي هاي اللي بعت ال ID لي؟ 4. هاي راح تعبي بردة. Full electric. خلص ال copying بركة جبتها عندك. والله مطيز. ليش يا زلمة؟ لورينزو، يلا يا لورينزو. فيك سواقة. سمك يا ريف يا عبيدي احمد. لورينزو، يلا يا لورينزو. هذا شو وين المعرض اللي بعت لي اياه؟ الحرة. ولك شو قصة لورينزو هذا؟ ليش جوين؟ بعث له message يا زلمة. لسه عالدق. كس امه شرموطة لورينزو، ان شاء الله كس يفقع في أمه. روديتر. كس امه، كيف طلع من ال session هذا؟ كس امك يا لورينزو يا ابن الشرموطة. يا رب يطلع بس خلينا نلعب يلا. كل طلع قرفه من امه. لورينزو كس ام ايطاليا يا زلمة. كم واحد طلعوا؟ اثنين، ثلاث، أربعة، خمسة. يلعن دينك يا لورينزو. هذا ايه طلع؟ لا ما طلع.